انطلقت قافلة الإيمان مع قناة الوصال، حيث أخذت تكشف الأقنعة المزركشة عن الوجوه الكالحة التي تثير الفتن في نفاق ودجل، وتبين الحقائق المرة دون أن يخاف في الله لومة لائم. لأول مرة أخذ الناس يدركون ما تخططه إيران وعملاؤها من الرافضة المخدوعين لتدمير بلاد الإسلام، وسرعان ما التحقت بالركب الإيماني شاهد من أهله يصال الحق يبصر الناطقين بالفارسية إلى كلام الله كما أنزله الله على نبيه صلى الله عليه وسلم، لا كما حرفه معممو الرافضة فضلوا وأضلوا. لبى الناس نداء دعاة الحق وأخذوا يدخلون في دين الله أفواجا. انضم إلى ركب التوحيد تباعا وصال الإنجليزية والأندونيسية والهوسا، وظل شبه القارة الهندية تهفو إلى نداء التوحيد. وأخيرا استجاب الله للأكف الضارعة فانطلقت قناة الوصال الأردية. وصال أردو تهدف إلى تصحيح العقيدة والمفاهيم الدينية وتعليم الناس كلام ربهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم، وتأخذ بيد الذين ضلوا السبيل لتوصلهم إلى المحجة النبوية البيضاء التي ليلها كنهارها، لئلا يزيغ عنها من انخدع بالبدع والخرافات والشركيات. كما تسعى إلى رفع مستوى التوعية لدى الناطقين باللغة الأردية عن المؤامرات الدنيئة التي تدبرها أعداء الأمة والذئاب التي تختفي في جلود الخرفان. وصال أردو أول قناة فضائية جريئة تقف سدا منيعا أمام شراسة العلمنة ومكر الإيرانيين الذين يحاولون جر البلاد والعباد إلى الفتنة والدمار على غرار ما صنعوه في العراق وبلاد الشام واليمن. فبشراكم يا أهل الإيمان، ونضر الله وجوهكم وبارك في مساعيكم. يا ربنا تقبل منا عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم.